السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناة اسيا التجميل. اليوم غادي نقدم لكم وصفة فعالة في القضاء على الكلف، سواء كان قديم او جديد، بمكونات طبيعية 100%. سنحتاج في هذه الوصفة الى العنصر الاول وهو الزنبوع بالمغربية او البرتقال المر، العسل الطبيعي، وزيت الزيتون. اذا طريقه تحضير هذه الوصفه: يتم غسل الوجه جيدا بالماء والصابون، ثم يتم دهنه بزيت الزيتون لمده ربع ساعه، ثم يتم مسح الوجه من الزيت بمنديل فقط، ثم يتم وضع خليط العسل والبرتقال المر على الوجه، ثم يترك لمدة ساعتين إلى أن يتشرب البشرة الخليط، ثم يتم غسله بالماء فقط. وكذلك في الغد يتم نفس العملية. هذه الوصفة هذه جد فعالة في القضاء على الكلف. بالنسبة لذوات البشرة المتكلفة، خصوصا إذا كان الكلف قديم جدا، نتمنى هذه الوصفة تكون نالت الإعجاب ديالكم وتجربوها، لأنها فعلا فعالة ومجربة من كثير من النساء ولقوا نتيجة مرضية. إلى عجبكم الفيديو يمكن مشاركته مع باقي الصديقات. لا تنسوا الاشتراك في القناة ديالي بالضغط على سبسكرايب، والسلام عليكم.